يا الله ارحم حالنا، يا رحمن ارحم حالنا، يا رحيم ارحم حالنا، يا مالك ارحم حالنا، يا قدوس ارحم حالنا، يا سلام ارحم حالنا، يا مؤمن ارحم حالنا، يا مهيمن ارحم حالنا، يا عزيز ارحم حالنا، يا جبار ارحم حالنا، يا متكبر ارحم حالنا، يا خالق ارحم حالنا، يا باري ارحم حالنا، يا مصور ارحم حالنا، يا غفار ارحم حالنا، يا قهار ارحم حالنا، يا وهاب ارحم حالنا، يا رزاق ارحم حالنا، يا فتاح ارحم حالنا، يا عليم ارحم حالنا، يا قابض ارحم حالنا، يا الله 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 ارحم حالنا. آمين ثم آمين يا رب.